المهم راكم شفتوا كاملين مول الحوت اللي خرج، ياك شفتوا شنو واقع. الضجة دابا اللي كاينه على حساب الحوت السردين. واه السردين كيتباع في بعض المدن المغربية 25 درهم، 20 درهم، المهم من 15 درهم حتى ل 25 درهم، كاين كاع كيوصل حتى 30 درهم. احنا دابا اكثرية دابا مقبلين على رمضان، حنا دابا في رمضان دابا ابقى تسمع غير 30 درهم، 40 درهم. المهم الحوت ياك خرج. ناضو شي وحدين اسيدي قال لك السردين مهم ميت. كيفاش ميت؟ ما نعرفت. قال لك اسيدي السردين ميت. أو كيف كتسمع السردين ميت؟ كيفاش السردين ميت؟ ايوا السردين ميت. السردين ميت. ايوا شنو غادي تقول؟ السردين ميت، الحوت ميت. هادشي اللي قالو. لما لقى ما يقول حوت ميت. هما عندهم الحوت بالاكسجين يمكن، ولا بالطاقة الشمسية، ولا بالضوء، ما نعرف. المهم هاد الضجة ديال الحوت الحيحه، مهم اللي بغينا نهضروا عليها بزاف. كيقول لك الدولة ما داتناش، الدولة ما داتناش. انا دابا ما بقاتش في الدولة. اولا واخا نهضروا على حسب المراقبة، المراقبة خاص تكون مراقبة، اي حاجة خاص تكون مراقبة نيشان، خاص تكون مراقبة. المراقبة فاش ما وكل خاص تكون، ما يجيوش مثلا كل سيمانه ولا مراقبة خاص تكون، ما يعرفوش غادي المراقبة ما يعرفوش فوقاش غادي تكون اولا. وثانيا ماشي ما تقولوش الدولة ما دارتناش. هادشي راه الشعب كيقول لك راه بغيت تشهر، كل واحد فيهم كيقول، واحد كيقول لك راه باغي تشهر، دار فيديو باش يتشهر، كل واحد شنو كيقول باش ينوضوا يهضروا على حقهم. هما شنو كيقولوا؟ كيقولوا لك انا بغيت تشهر. هو عطاكم وشت الورقة، ماشي هو غير هو اللي ناض، المهم هو اللي هضر. شي جوج ولا ثلاثة كيقول لك حنا من المرسى. شفت فيديوهات راه شوفوهم كاملين، ماشي غير انا شفتهم كاملين شافوهم. علاش دابا ياك دابا شفتو شنو وقع دابا ورمضان، حنا دابا في رمضان، علاش ما تشريوش هاد الحوت؟ علاش ما علاش دابا الا ما شريتيش الحوت واش غادي تموت؟ بغيت نعرف واحد الحاجة، واش غادي تموت الا ما شريتيش الحوت؟ واش غادي تموت؟ واش غادي يوقع لك شي حاجة؟ ماشي غير الحوت، بزاف د الحوايج، كاع حوايج اللي غاليين ما نشريوهمش. يقول لك عاوتاني الا ما شريناش شنو غادي ناكلو؟ كاين بزاف ما تاكل، كاين بزاف ما تاكل، بزاف ما تاكل. اي حاجة نقصتيها عندهم هما النقص. اي حاجة نقصتيها انت، اي حاجة نقصتيها انت بعدا عندهم هما النقص. علاش هما عندهم النقص؟ حيت ما غاديش يشريوها كاملين، غيتبقى عندهم تما، غادي تطرمى. ها كيفاش غادي تطرمى؟ ومين غادي تطرمى؟ شكون غادي يخسر، انت ولا هما؟ هما اللي غادي يخسروا. وعلاش ما نديروش بحال هكا؟ علاش ما نديروش بحال هكا؟ هادشي اللي كنقول لكم دائما، دائما كنقول لكم هاد الهضرة. ولكن شكون غادي يسمع عندك؟ حتى واحد ما غادي يسمع عندك. غادي يقول لك راه باغي تشهر، نقول لك حنا ماشي سوقنا، كيقول لك راه ما كيبغوش ينوضوا. اسيدي ما تنوضوش، هادي يمكن نقولها لكم ما تنوضوش. علاش غيديروا مثلا المظاهرات، تخرجوا برا؟ ما تخرجوش برا، نجتمعوا كاملين اسيدي، نجتمعوا كاملين، حتى واحد ما غادي يشري. ما تشريش مثلا هاد المادة، ما تشريش هادي، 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 والدعوة تكون مزيانه. ولكن حنا لا، حنا غادا كنديرو الصفوفه في رمضان، ما كان غير الصفوفه، كنشوفو غير في الخبز، الخبز مثلا غير مع 4 مول العصر كيديروا الصفوفه في المخبزات. هذه الواقع كنشوفوهم، الواقع الصف في المخبزات. كاين اللي كيدابز كاع مثلا على الحليب، بغيت كيتسابقوا. وعلاش ما يطلعوش من يشوفوا بحال هكا؟ علاش ما يطلعوش؟ ماشي غير مثلا الدولة ولا حتى مول الحوانت يشوفوا الدعوة راه كلشي كيشري عليهم، والدعوة راه غادية بالسيف غادي يطلعوا عليك. هذيك شتي، حيت حنا ما شنو غادي نقول لك صراحة، ما واش بنادم ما فهمتش انا بنادم دابا. انا دعوة ياك 5 دراهم، كنشوف دابا تمشي دابا عند ال marché مثلا تلقى 20 درهم، غتلقى كلشي كيشري، ما حتى واحد ما غيسمع عندك، حتى واحد ما غادي يسمع عندك. اللي يقول له شنو كيخربق هذا، اللي يقول له شنو غادي، واش كتسمع عند هذا هكا. الفاقر براسو، ماشي نقول لك زعما راه سميتو راه عندهم هادو اللي عندهم الفلوس اللي كيشريو، لا كيشريو الفقراء اكثر هما اللي كيشريو. الفقراء هما اللي ال défaut فين كتكون ال défaut؟ كتكون في الفقير، الفقير هو اللي يقول لك واش كتسمع عند هذا. بزاف هو غادي يشري، علاش ما يشريش؟ يشري هو. الفيديو راه ضجة كبيرة، ضجة كبيرة دابا على الحوت سميتو، على اللي كيقول لك سميتو فين كاين هاد الحوت، جيب نشريوه، جيب نديروه، ناض صداع كبير. ولكن باش نتوما تشوفوا تقولوا شنو هاد الشيء اللي كيوقع، تحيدوا عليكم هاد الشيء، ما تشريوش الحوت، ما تشريوش هادي، ما تشريوش هادي، نقصوا عليكم اي حاجة نقصتوها، اي حاجة نقصتوها. على شافوا ماشي غير مثلا السمساره، الدولة براسها، الدولة براسها الا شافوا شي حاجة ما شريتيهاش نقصت بزاف، انخفضت بزاف، غادي ينقصوا، غادي يقول لك، غادي يخرجوا الدولة، غادي تخرج تقول لك الدعوة نقصات. الدولة براسها. وعلاش حنا ما نقصوهاش حنا؟ واش كتسناو الدولة تنقص ليكم؟ ايوا شنو غنقول لكم؟ ال défaut فينا، ما ال défaut راه فينا، ما كانش هكا ولا هكا، ال défaut راه فينا، كلشي فينا. انا ما نقولو هكا ولا هكا ولا هكا ولا هكا، كلشي فينا. اللي يقول لك واش كتسمع عند هذا، شنو كيدير هذا، شنو كيدير هذا، هذا راه بغي فيه الهضرة بزاف، فيه هادي بزاف، بغى يخرج، بغى يدير، بغى يدير، بغى يدير. شكون اللي كيقولها؟ كيقولها الشعب. باش يقول راني شي عنده الحق، خصنا نقصو. ها كاع ما تخرجوش، كنقولها لكم علاش غيتخرجوا؟ علاش هاد المظاهرات؟ علاش المظاهرة؟ هو تحيد تنقص، كاين بزاف ما يتاكل، كاين بزاف ما يتاكل، كاين بزاف. تقولي مثلا شنو هو مثلا؟ كلشي غالي مثلا تقولي مثلا الحبوب مثلا غالية، اسيدي ما تشريوهمش. انا نقول لك كل مثلا غير شي حاجة مثلا اللي رخيصة، شوف الحوايج اللي رخيصة، راه كاين بزاف الحوايج اللي رخيصين تما في السوق. ما دابا ما شوف وتلقى شحال ما نقصتي، شحال ما عندك حسن، لا خو شحال ما نقصوا احسن، والدعوة غادي تكون بشكال. ولكن حنا كنمشيو عند الحوايج الغالية، الحوايج الغالية زعما كيفاش؟ زعما هاد الحوايج الغالية زعما واش غادي تطول لك في الاعمار ولا غادي تزيد لك في القوة؟ زعما مثلا عندك مثلا القوة فيه 100، مثلا 100 زيد لك 500 ولا ما فهمتش الصراحه، مازال ما فهمتش. العيد كذلك، العيد عاوتاني على ماشي فرض، سنة عاوتاني. كلشي كيبغي يشري، كلشي كيبغي يشري، كيقول لك خاصنا نشريو العيد. علاش انت غادي تشري هذاك العيد؟ ياك فرض وصافي. لا سميتو كيشوفوا عند الجيران، الجيران غادي يهضروا فينا، هاد الجيران غادي يهضروا فينا، كلشي عند الجيران. الجيران هما اللي كيخرجوا علينا الصراحه، عرفتي؟ الجيران هما اللي كيخرجوا علينا. علاش ما ديش انت شنو غادي يقول لك راسك، ماشي اللي غادي يقول لك الجيران. ما عاد حنايا غاديين مع الجيران، ما عاد حنايا اللور من الاخر، ما حد حنايا مع الجيران، حنا اللور. دير شي حاجة اللي في راسك اللي غادي تنفعك انت، ماشي اللي غادي تنفع الجيران، اللي غادي تضحك عليك الجيران. تما اللي كتضحك عليك الجيران شنو كيقولوا؟ غنقول لك مثلا ما قادش، كيشوفوك فاقر ما عندكش، مثلا احنا نديرو مثلا غير على الحولي، كيشوفوك فاقر ما عندكش، يبداو كيهضروا عاوتاني مين جاب هاد الحولي، هو ما عندوش، مين جاب الحولي، واش سرقوه، واش عطاه له شي واحد، باش شراه. تسمع الهضره، تسمع الهضره، ايوا تسمع الهضره، ايوا ما عادش غادي تشريه. حنايا ما عندناش العقل، العقل ما كاينش، العقل هو اللي العقل والو، حيت واحد كيبوز على واحد، ها كيفاش واحد كيبوز على واحد، واحد كيقول لك انا نجيب الحولي احسن من الاخر، نجيب هادي احسن من الاخر، ها كيفاش كتوقع؟ شتي كيفاش كتوقع ولا لا؟ حنا وفي الاخر كنرجعوها في الدولة، الدولة ما داتلناش، الدولة هادي، الدولة هادي، الدولة هادي، الدولة ما عندك ما دير لك، ديما كنقولها لكم، الدولة ما عندك ما دير لك، ما حد ما عاد انت نقصتي من جيبك، نقصتي شي حاجة انا كتنفع بها راسك، ماشي كتنفع بها الجيران. الجيران ما عندهم ما يديرولك، يضحكوا عليك، يضحكوا عليك الجيران، يهضروا فيك، يهضروا فيك الجيران. والجيران اللي كتهضر عليهم هما كاع ما مسوقين لكش، كاع ما مسوقين لكش، كاع هما يضحكوا عليك وصافي. ما يقولوش مثلا نعاونوه السيد ما عندوش نعاونوه، هادي ما يقولوهاش، يضحكوا عليك. ايوا يضحكوا عليك، يضحكوا عليك. اش غايتشري انت الحولي؟ ما قادش ما تشريش، ياك سناوها، اللي بغى يهضر خلاه يهضر. واش هذاك الحولي مثلا هذاك العيد واش كديروا للجيران ولا كديروا الله تعالى؟ الله تعالى، الا كديروا الله تعالى، الله تعالى عارفك ما قادش، عارفك ما قادش. مثلا المرأة ديالك ولا الولاد ديالك انا عارفين كيفاش كتعيش. المرأة ديالك نقولها لك هكا، المرأة ديالك الا ما حساتش بيك ماشي بومرة، نقولها لك هكا ماشي بومرة. لا يعجب شي مرأة بحال هكا، نقولها لك هكا من الاخر، خصك مرأة اللي تحس بيك وانت تحس بيها، واحد يحس بواحد، ما قادش تشريها، عارفك ما قادش. هي براسها غادي تقول لك، هي براسها غادي تقول لك ما تشريش، حنا عارفين كيفاش هيك. شحال فيه في العيد كاع؟ حنا نقولوا كاع 3 ايام، العيد فيه غير نهار وصافي، غير هذيك النهار ديال الذبيحة، هو كيشوفك الذبيحة وصافي. دابا عاد دابا الذبيحة ما بقاتش كاع كدير برا، دابا الذبيحة كل واحد فين كيديرو في الدار، كتذبح غير في الدار، حتى واحد ما غادي يشوفك، حتى واحد ما غادي يشوفك شنو كدير، واش كتذبح مثلا الدجاجة ولا الحولي ولا. واش فهمتيني شنو بغيت نوصل لك ولا لا؟ حيت حنايا اللي فينا الديف، الديف كيكون فينا هنايا. مثلا حنا نديرو غير مثلا الحوليه تشري 200,000، انت ما بقاتش هذيك 200,000 مثلا سلفتيها، سلفتي مثلا هذيك 200,000، عرفتي هذيك 200,000 انت كنقول لك على الفقير المسكين اللي ما عنده والو، واش عرفتي شحال غادي تجيب لك ديال شحال غادي تاكل فيها؟ ولا ماشي شهر والو ولا شهرين ولا 3 شهور والو، نقول لك 5 شهور ولا 6 شهور تاكل، انت كتاكل غير في هذيك 200,000. لا خبعتيها زعما ما شريتيش الحولي، كنقول لك نيشان، كنعطيك واحد النصيحة، حيت بحالي انا فقير، وهذا الشيء ماشي كنقولو لكم، كنقولو حتى الوالدين ديالي، حيت الوالدين ديالي حنا ما عندناش من الاخر، حنا ما كلشي راه كاين الناس عارفيني، ولكن الوالدين ديالي واخا هكا كيقول لك نشريو الحولي، يقول لك نشريو الحولي، ندبرو الحولي باش ما، حيت كيقول لك الجيران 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 هما اللي خرجوا علينا الصراحة، الجيران هما اللي خرجوا علينا. خاص تعرف راسك شنو كدير، فين غادي، واش غادي تسلكك ولا ما تسلككش. ما تشوفش مثلا عند الجيران يضحكوا عليك، ما تشوفش مثلا عند الجيران شرا الحوت وانت ما شريتيش الحوت، شرا بطاطا وانت ما شريتيش بطاطا، شرا هادي وانت ما شريتيهاش. شوف عند جيبك واش قد ولا ما قادش. الا كان جيبك قاد مرحبا، الا كان جيبك ما قادش مرحبا عاوتاني. واش هو اللي غيطول لك في العمر؟ واش هو اللي غادي يوكلك؟ نقولها لك هكا، هو اللي غادي يوكلك هذاك الجيران اللي كتقول لك هو اللي غادي يوكلك. واش هو اللي غادي يعطيك ما تاكل؟ واش هو اللي غادي يقول لك ما عندكش هاك؟ ما يديهاش فيك. ايوا خصك تخدم العقل، خدم شوية العقل وشوف فين غادي. هاد النصيحة دايما كنعطيها لكم انا، خاص بنادم يعرف شنو كيدير، يخدم شوية العقل ديالو، يعرف شنو كيدير. ما عند هو كيخدم العقل ديالو، ما عند هو مزيان، ما عند هو ما كيخدمش العقل ديالو، ما عند ما هو ما راهش مزيان. خاص بنادم يخدم شوية العقل ديالو، يعرف شنو كيدير. الله عارفك ما قادش، اما الجيران ولا شي واحد اخر عارفك ما قادش ولا قاد ولا ما غاديش يديها فيك، ما يقولكش حتى شي حاجة، ياك غير يضحك عليك. والا كان غيضحك عليك علاش انت غادي يديها فيه؟ الا كان غيضحك عليك علاش انت غادي يديها فيه؟ الا بقات فيك الضحكة عمرك ما تجي، عمرك ما غادي تطلع. الا بقات فيك الضحكة ديال شي واحد اخر، ديال الجيران ولا شي واحد اخر، عمرك في حياتك ما غادي تطلع. نقول لك هكا، دائما غادي تبقى اللور، دائما غادي تبقى اللور. حيت علاش؟ حيت كتبع الهضرة ديال الناس، شنو غادي يقولوا فينا الناس، شنو غادي يقول هذا، شنو غادي يقول هذا. ما تقولش شنو غادي يقول الله تعالى، انا ما قادش، انا ما قادش وكنشري هادي وكنشري هادي، ما تقولهاش. حيت اللي غادي يعاقبك هو الله تعالى، ماشي الجيران ولا هذا ولا هذا. انا كنقول لك هادي خاصني كنقولها لكم، خصكم تاخدوها مني كنصيحة، كنصيحة أخوية، نصيحة أخوية. أنا قلت لكم هاد الفيديو غير باش تعرفوا صافي، باش تعرفوا أن مثلا هضر فيكم الجيران ولا مثلا ما هضر فيكم هذا ولا ما تسواقش، يا كاملين بحال بحال. إلا مثلا واحد قاد واحد ما قادش، وانت ما قادش علاش كديها في الاخر؟ ما قادش انت. الا بغيتي زعما تساوي بيناتكم، زعما تكون مساويين، خاصني نكون انا وياه مساويين ياك. ما حد انت كتقول حنا مساويين، ما حد انت راك اللور من الاخر، ما حد انت راك اللور. خاصك ترجع عقلك تكون شنو كندير. مثلا حنا مثلا نديرو غير مثلا جارنا مثلا كيربح خدام مثلا، خدام كاين 500,000 مثلا، ومثلا انت مثلا حنا نديرو غير مثلا كاين 500,000، حنا مثلا كان مثلا غير 50، مثلا غير 50 درهم من النهار، مثلا 150,000. واش جاب 150,000 ل 500,000؟ واش فهمتوني واش بغيت نقول لكم ولا لا؟ واش فهمتوني ولا لا؟ حيت حنا العقل اللي عندنا ماشي حتى لتما الصراحة، العقلية اللي عندنا حنا ماشي حتى لتما. دايما كنشوفوها عند الجيران ودايما حاضين الاخر، اشنو داير الاخر، اشنو مالك هذا، مالك هذا، مالك هذا، واش فيك، واش داير لك، واش دايما غاديين عند الجيران. واش ما تشوفش انت راسك انت واش قاد ولا ما قادش؟ حنا ما كنشوفوش هذا الشيء، كنشوفو دايما عند الجيران، يعني يهضر فينا هذا، يهضر فينا هذا، يعاود لينا في هذا، ياك؟ ها كيفاش حنا دابا كنقول لكم رمضان كتوقع فيه النار كتشعل، لا في الخضراء، لا في الفواكه، لا في اللحم، لا في التمر، لا في اي حاجة، لا في الشباكيه، لا في اي حاجة، لا الزيت، لا علاش؟ حيت كنشريوه، كنا ما كنشريوهش كندعو تكون رخيصة. ما تشوفش انت عند السيد مثلا، واش مثلا غير كومبرا ديالك انت، غير كومبرا ديالك مثلا، غير القفه ديالك اللي كتشري مثلا في السوق، شحال كتشري انت وجارك شحال كيشري، تما تعرف مثلا انت شحال غتشري. مثلا حنا نديرو غير مثلا تعيا ما تشري 50,000 في القفه ديالك، المهم في التقضيه ديالك مثلا في نهار السوق، نهار كتقدر تشري 50,000 مثلا، نديرو غير مثلا، وجارك مثلا اللي كيربح 500,000 ولا 700,000 ولا 100,000، تلقاه مثلا كيشري مثلا التقضيه ديالو كيشري مثلا 100,000. واش فهمتيني ولا لا؟ خصك تعرف اصاحبي، ما تشوفش مثلا عند الجيب ديالك ولا هذا ولا هذا، شوف عند الجيب ديالك واش قاد ولا ما قادش. ما تشوفش عند بنادم، ما عند بنادم كتشوف عنده، ما عند انت ما عندك ما دير والو، ما غاديش تطلع، ما عندك ما دير حتى شي حاجة، ما تقدرش تطلع. علاش؟ حيت كتشوف عند الجيران، كتشوف عند هذا، كتشوف عند هذا. ها كيفاش الدعوة باش ترخاص الدعوة، خصنا كامل نحيدو علينا هاد الشيء، نشوفو عند الجيران، نشوفو هذا، نشوفو هذا، نحيدو علينا. المهم كيبان لي كثرت عليكم بزاف، تحياتي كاع اللي كيتبعنا، كنتمناو ان شاء الله الدعوة غادي ترخاص، هادشي اللي كنتمناو ان شاء الله الدعوة غادي ترخاص ان شاء الله. كنتمناو هادشي اللي قلتو يكون ان شاء الله كنصيحه اخويه، هادشي ان شاء الله ما بغيناش حتى حنا كنشوفو حنا كاع فقراء، كنقول لكم انا فقير، ما عندي حتى شي حاجة. خاك كنشوف الوالدين ديالي كي مثلا كيشريو واحد الحاجة وهما ما قادينش عليها كيشريوها، كنبقى حيران، كنعيا نهضر معاهم، كنبغي شنو غادي نقول لهم، شنو غادي انا كنشوف هادشي اللي كنقول لكم، ولكن شنو غادي دير؟ ما عندك ما دير. اش قلت لكم هاد النصيحة كان نصيحة اخويه، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يكون الخير، ان شاء الله ان شاء الله كنتمنى ان شاء الله يكون الخير من هنا للقدام، من هنا للقدام كنتمنى ان شاء الله يكون الخير ان شاء الله. الدعوة كلشي غادي يتنقص، راكم كتشوفوا شنو كيوقع، كلشي كيتزاد، ولكن باش كيتزاد بها حنا كيتزاد. كنا دابا كنقصو مثلا اي حاجة كنقصوها، كنا دابا بخير وعلى خير، ما خاصنا حتى شي حاجة، والدعوة تكون في شكل، ولكن حنا كلشي كنشريوه، اي حاجة كنشريوها. نقول لكم مثلا كتشري سلو هادي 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 غير في رمضان، واش حنا مثلا الا ما كليناش سلو، الا ما كليناش مثلا سلو، ما كليناش هادي، ما كليناش، واش غادي نموتو؟ واش غادي نموتو؟ هادشي اللي كنقول لكم انا الصراحة، ماشي تما العظيم الصراحة. غاديين في واحد الطريق صعيبه. انا ماشي كنقول لكم ما تشريوش، اللي عنده ينقص ويعرف كيفاش غيدير، فهمتي؟ باش دعوه تكون في شكل. باش ما كنقطعش عليكم، تحياتي، نبغي لكم هذا الفيديو تبارطاجيو، تحياتي لكم كاملين الاخوان، ان شاء الله الدعوة تكون في شكل، والسلام عليكم.